بقاو معايا خوتي، غادي نشوف واحد النصبه اللي طار واحد الباندو جا تحت منا خوتي، وبقى جالس تما كيرعى تما حدا النصبه. المهم ان شاء الله غادي نحرك الطويرات هنايا في هاد الشوك هنايا كيرعاو، ندورها من جهة النصبه بحال الله يطيحو شي طويرات عاوتاني بحال قبيلات يا خوتي. المهم بقاو معايا، ها هو دابا كينزل في الارض اخوتي. بحال اللي نقول لكم دابا عرفتي واش الطير مخوش واش العود ناعس ما كيبغيش ينزل عليه، والله ما نعرف اخوتي. المهم غادي ندورو النصبه ويكون خير اخوتي. المهم اخوتي واحد النقطة عاوتاني بغيت نضيف عليها ان شاء الله. المهم شوف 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 البندوره فين ماشي طالع الفوق، طلع فين مشى عندك الجهة، طلع عندك الحيط. دابا كنفرو من هنايا كيعطي يدو من ديك الجهة الفوق، الا كان عنده شي شواكه واحدة اخرى الفوق واقيلا كيطلع يرعى فيها. المهم على اي كما قلت لكم اخوتي واحد النقطة بغيت نضيف عليها. المهم دابا حنا اخوتي دابا كاينه بعض الصحافة ولا الاعلاميين ولا المهم كل واحد وشنو كيسميهم ولا المؤثرين جزائريين اخوتي او لا مغربيين بجوج، كنبقاو نوضوا الفتنة اخوتي. كاينه حنا نقول لكم اخوتي واحد المثال، راه فيما مشيتي كتلقى الحجر وكتلقى الطوب. حيت علاش الجزائري الا جيتي للمغرب، جيتي للمغرب خصك تحترم الخصوصيات ديال المغرب. المغربي الا مشى للجزائر خصو يحترم الخصوصيات ديال الناس ديال الجزائر، هذا يحترم هذا خوتي. هل مثلا دابا داك الجزائري اللي جا لهنا داك الصحفي ومشى غطى الصورة ديال الملك محمد السادس نصره الله، عيش الملك بهذا المنبر اخوتي، الله يخليه لنا والله يشافيه ويعافيه. كيمشي غطى الصورة ديال الملك، حشومه هادشي راه ما يبغيه لا ربي ولا عبدو اخوتي. حنا الخصوصيات ديالنا ما خصهاش تتاذى، والخصوصية الا اذيت لنا في الصورة ديال الملك راه بحال اللي كتاذي فينا اخوتي، بحال اللي كتاذي مثلا بحال اللي كتجي لي عيني مثلا بحال هكا وكتنبش لي في عيني، بغيت بحال اللي بغيت تخور لي عيني. واي واحد اخوتي ما يبغيش اديروا التصويره ديال الملك ديالنا، بالخصوص الملك ديالنا حنا عنده حرمه في البلاد، وحنا الحمد لله به باش عندنا الامن في هذه البلاد وبالسلطه ديالنا خوتي. المهم حشومه هذا الشيء عيب وعار. وحنا مثلا عود صافي نهضروا في داكشي وصافي نبردوا القضية. حنا مثلا الصحافة وهذا يزيد، والشعب الجزائري دار كامل، كتكون واحد الحوته مثلا كيقول لك واحد الحوته كتخنز الشواري، الصحفي راه حشوم عليه وعيب عليه اخوتي. ولكن حنا مثلا داك الصحفي دار صافي هضرنا صافي الله يجعل البركة، بلا ما نوضوا الصحافة الاخر يهضر من هنا الاخر يهضر من هنا، الشعب الاخر دار الاخر دار الاخر. الشعب الجزائري قليل اللي كتجبرو ماشي مزيان، مثلا كيقول المغرب قبيح، ما ذكاء اصطناعي، هذا ما عندوش التنظيم، ما عندوش كذا. وانا كنقول من هاد المنبر اخوتي احسن تنظيم في العالم هو اللي داه دابا المغرب. ما كاينش شي تنظيم وشي افتتاح داز بحال هكا في شي دولة الا المغرب اخوتي. وهادشي اللي كاين اخوتي، نتمنى نكون وصلت هاد الرسالة. سمع شي صداع دايز اخوتي، ال train دايز اخوتي، غيطلع دابا من طنجة، ربما يكون كاينه شي ماتش اليوم في طنجة ربما. وهادشي اللي كاين اخوتي، كما قلت لكم حنا نحترموا الخصوصيات ديال الجزائر، والجزائر يحترموا الخصوصيات ديالنا. المهم على اين اخوتي انا وصلت لهم النصبه، تشوفوا كاين شي طوارات هنايا، بان لي الباندو هنايا كان كيرعى قبيلتين، لكن دابا ما عرفتش علاش الطير كيطيح في النصبه وما كيتشاتش، ما عرفتش. واحد السميرج طايح اخوتي، تبارك الله. اجي هنا وليدي، اجي. جوج طايحين، ها واحد اخر، ها واحد اخر خويا ديال المقلي. غادي نحيدو اخوتي. ويكون خير اخوتي. هل تحرك شي حاجة دري؟ بسم الله. تحرك شي حاجة دري على داكشي، الطير كيبقى يشوف العواد كيبقى يتخوش. الملائين حنا مازال هنا ان شاء الله. ربما عاد تحركوا الطويرات دابا، راه بحال اللي غدا كيخرج، بحال اللي بدا كيخرج الجو. ويكون خير اخوتي. المهم تحية للجميع، وبقاو معنا وما يكون على خير ان شاء الله بحول الله. اخوتي كما كنقول لكم دابا، انا مثلا كنصيد، كيتفرجوا فيا الدراري ديال الجزائر، كيدخلوا عندي كيهضروا معايا في الواتساب. اكثرية بنادم كيهضر معايا، كيدخلوا عندي الواتساب، الله عمرها سلعه، الناس الله عمرها سلعه. وكتجبر واحد مثلا ولا هادي كيدخل يخطي فيك ولا يقول لك شي حاجة ما تعجبكش، فهمتي. كذلك مثال مثلا الا بنادم اصلا القلب ديالو كيكون فيه الحقد، ماشي مثلا كنقول انا مثلا غير الشعب الجزائري، لا، هما المصارن في الكرش وكيتضربوا اخوتي. ماشي مثلا كتلقى دائما شي حاجة ماشي هي هذيك فيك. ايوا نطلبوا الله الخير اخوتي، وهادشي اللي كاينه، والله يتاوينا ويخاوينا وعيش الملك، الله يخلي لنا الملك ديالنا هو الامير مولاي الحسن، الله ينصرو ويطول له ربي في العمر. صراحة دار داكشي النهار هذاك، دار داكشي زوين في الافتتاح، حق الله العظيم. الا شحال نقول لك عجبني انا الصراحة بديك الطريقة اللي دار باش مشات شاط الكره وقال الحكم وشير عليه بيدو بحال هكا، واش مثلا قال له واش الجهة ديالك مثلا ضربه الجهة ديالك ضربه. وهذاك السيد اللي دار ديك المونتاج باش مولاي الحسن ضرب ديك الكره بحال هكا علاها، وشي واحد عدلها المونتاج وجات مع الكعبي نيشان، وداك اقلب وتقلب جات نيشان فارطه. وشكرا ديك المخرج اللي دار ديك اللي عدل ديك الفيديو هذاك اخوتي. وتحية للجميع، وشكرا الناس اللي كيتابعونا سواء من هنا سواء من المغرب ولا من الجزائر او لا خارج الوطن او لا داخل الوطن. تحية للجميع اخوتي. والطويرات ها هما فين هما اخوتي، ديك الطويرات غيشوفوا معايا، ها هما الاربع طويرات قبيلاتي كاملين كورة تبارك الله اللهم بارك. وهادو فين هما نار رجلم وغادي نتلقم ويكون خير اخوتي. وهادشي اللي كاينه، بقاو معايا. غادي عاوتاني نمشي نتفكر ديك النصبه باللي الباندوكا يلعب تما في ديك الجهة، وما عرفتش واش كيطيح ولا ما كيطيحش اولا كيضرب وكيفلت، ما نعرف. وهادشي اللي كاينه، والله يهدينا ويهدينا جميعا اخوتي، يا ربي يهدينا من الطريق المستقيم، ما نخرجوش على ولا شي حاجة ماشي هي هذيك اللي عاد تضر بينا ولا تضر الشعب ديالنا ولا تضر البلاد ديالنا ولا تضر او لا. مثلا حنا الجزائر دايما خوت، خاوه خاوه، حنا ما بيناتنا عل كتبقى السكيتيوي، حنا ما كي حنا شعب واحد بلاد وحده، ماشي كيفرقنا خوتي. حنا الهضرة ديالنا تقريبا فحال فحال، ما كايناش الفرق، ما كايناش الفرق مرة، سواء فحال الجزائري فحال المغربي. وكاين شي بعض الله يهديهم اخوتي، وهادشي اللي كاينه والله هادشي اللي كيضرنا في القلب حق الله العظيم، ما بيدانا شي. ايوا اللي كيخسر الشعب الدعوة بهن الله، وهادشي اللي كاينه. نخلو له ربي الحبيب هو اللي غيتكلم به. شوم عليهم، شوم عليهم اللي كيزرعوا الفتنة بين الشعوب اخوتي. وحنا خوت اخوتي، ما يمكنش يا اخوتي هادشي هذا راه ما خصوش يبقى. والحمد لله حنا ما كرهناش يكون. يكون مثلا انا دابا هانتوما كتشوفوا اخوتي، اخر كتجبر جزائري عنده المراة مغربية، او لا المراة مغربية عند الراجل جزائري، او لا كتجبر اخر عنده يماه في المغرب هو في الجزائر وخصو يدخل المغرب، فهمتي؟ الحدود مبلعه، خصو يطلع حتى تونس، من تونس هذا هو المغرب. علاش اخوتي هادشي هذا كامل؟ ونتمنى من الله خير اخوتي لله وللجميع اخوتي، وتحية للجميع اخوتي. ومازال حنا في الرحلة ديالنا ان شاء الله بحول الله اخوتي.